البنات، واش راكم؟ لاباس؟ بخير؟ حوالكم لاباس؟ ان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم لاباس. البنات شوفوا، اليوم راح نديروا واحد المملحات يجيو بنان بنان بالبزاف. بنات، رابيت زوج حبات بزروديه، قشرتهم ورابيتهم، درت لهم زوج مغارف زيت ودرت لهم الملح والفلفل الكحل. دوك نحطوهم يتقلاو ومن بعد نشوفوه. لهنا البنات، انا رابيت حبه بصله، درت شوية زيت، نحيت الزروديه هذيك اللي قليتها. لهنا راني درت رابيت البصله ودرت الزيت والملح والفلفل الكحل. ولهنا عندنا ال poulet المرحي، قليو البصله ومن بعد نزيدو عليه ال poulet haché. ها البنات، انا قلينا البصله، دوكا نلوحو ال poulet تاعنا هيا ونزيدو نقليوه مع البصله. لهنا البنات، هاو ال poulet تاعنا قليناه مع البصله وزدت له نص كاس تاع ماء وخليناه يتقلى، زدت له les épices تاع الدجاج. لهنا البنات، نزيدو الزروديه هذيك اللي قليناها، ها هي اللي قليناها، والزيت، نخلطوها ونزيدو نحطوها تتقلى مليح مع ال poulet. لهنا البنات، انا عندي هذا ال moule تاع les tartelettes، راح نستعمل به. تحبوا اي moule تستعملوا به تستعملوا. انا لهنا البنات عندي pâte filo، هذه ها هي pâte filo، راح نستعملها، دوك تشوفوها معايا. لهنا البنات، انا جبنا الورقة تاعنا تاع ال pâte filo، ها هي، نديرو بهذه الطريقة، ها هي. هيا راني ذوبت الزبدة هكا، الزبدة نديرها بين الطبقات. الورقة الثانية وبين الطبقات هيا الزبدة. هاي البنات، نديرو الزبدة باش تتورق معانا. ها لهنا الحشو تاعنا ها هو. دوكا نديرو زوج حبات بيض ونزيدو له كريمة سايله ونديرو له فرماج الطلاء هيا، ومن بعد نحشيو به المملحات تاعنا. ها درت زوج حبات بيض كما قلت لكم. لهنا عندي كريمة سايله، نديرو منها كمية. عندنا البنات لهنا المعدنوس، هيا نزيدو الفرماج، هيا نخلطو كلش ونحشيو به المملحات تاعنا. ها البنات، لهنا نديرو الحشو تاعنا، نفرغوه هكذا. قلبوه هذو هكا، نسكرو بهم. لهنا هاني جبت ورقة واحدة اخرى تاع الفيلو، ها هي. دوكا ندهنو بالزبده، نزيدو نعاودو نكررو الطريقة كيما درناها من تحت نديرو من الفوق. دوكا نكرروها ونعاودو نشوفوها. ها البنات، هنا درت الطبقة الاخرى هيا ودهنتها بالزبده من الفوق. هيا نجيبو الموس تاعنا هيا ونقسمو بهذه الطريقة، نضغطو حتى للتحت. ها البنات، هنا قسمناها، دوكا نلوحوها في ال four طيب ومن بعد نشوفها. وجدوا معنا المملحات تاعنا، ها شوفوا كيفاه جاو، ها هم. دوكا نعتلكم حبه كيفاه جات. ها البنات، شوفوا الحبة تاعنا كيفاه جات من داخل، ها هي. شوفوا كيفاه جات. شوفوا، نتمنى ان شاء الله تجربوها وتعطينا الراي تاعكم كيفاه جاتكم. ديرونا les j'aime، ديرونا abonner للقناه، وشهيه طيبه.